تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي هذا الخبز اللي أصله روماني، يعني طلياني بس من العصور الرومانية، اللي اسمه أو بنسميه الفوكاتشا، أو زي ما صديقي روبرتو باجيو بيقول فوكاتشا. طبعا هذا ما بثق كتير فيه لأنه خسر الدوري العالمي للقدم، بس مش مشكلة، خليها خيرها بغيرها. بنقدر ناخذ منهم الخبز، ما بلاش ناخذ منهم القدم. ما حدا يحط اي شيء له دخل بكرة القدم بالكومنتات لو سمحتوا، احنا هون عن الطبخ بس، حبيت احكي لكم هاي المعلومة. واللي حاب ما يروح على اي من الفيديوهات تبعونا اكبس سبسكرايب. هلا من هون بنحط 4 أكواب طحين. الطحين احنا بنستعمله طحين فيه البروتين العالي، عضوي غير معدل جينيا. لهلا ملاقينه انه هذا احسن طحين إلنا. معلقتين صغيرة من ملح صخري أو بحري. طبعا الملح المتوفر بتقدر تستعملوه كمان، شوفوا المعالق هدول اللي جايبينهم خصوصي بس مشان الملح. وبعدين معلقتين صغيرة من الخميرة الفورية. هلا هون مرتي بتحب تحط كل اشي ناشف لحال وتحركه قبل ما تبلش تعجن فيه وتحط فيه المية. فهلا هون بس عم بتحركه، بتوزعه. بعدين كوبين مية. فطبعا لما هلا زوجتي فهمتني شو يعني هون، نص كوب مي مغلية وكوب ونص مية بدرجة حرارة الغرفة. هدول هم اللي بعطوك المية الفاترة. فيعني إذا بتحب تعرف شو يعني مي فاترة، هي 3/4 من الغرفة وربع من المغلية. هذه هي فاترة، هيك المية الفاترة إذا ما بتعرف. هلا هون تبلش تحرك وتضيف المية شوي شوي لحتى تخلصها كلياتها وانت عم بتحرك. راح تلاحظوا انه هلا اولا ما عم نستعمل العجانة. ثانيا انه هاي ما راح تطلع زي العجنه العاديه اللي بيطلع لك زي الطابه، راح تضلها هاي بتلزق. حتى مرتي ما بتسميها بتعجن، بتسميها بتلم. شوف كيف بتلم الاغراض وبتنزلها، بتلم الاغراض وبتضربها، بتلم الاغراض وبترجعهم مع بعض لحتى بالاخير تخلص كل الطحين، كل الملح، كل المية، بس لساتها بتلزق. شوف كيف قديش بتلزق. يعني هي لزقة، لزقة لزقة إيطالية زي ما بيقولوا. هلا بتحط هون زيت زيتون بالجاط الحديدي، وبتنزل كل ما بتقدر من العجن جواتها. شوف قديش بتلزق. الله ساتركم انه مش كل يوم بنسوي لكم هاي الشغلات. وهون معلقة كبيرة من زيت زيتون فلسطيني. وهلا نبلش نحركه على العجنة. أولتها بتكون راقية مرتي معاه، شوف ما أحلاها، شوي شوي وبتغطيه. هلا وش بقماش، ممكن مرات هيك نرش عليه شوية مية، وبعدين بكيس طوالي. وتلاحظوا شكله صار هو نص دائري. ليش؟ في هدف، يعني بيشبه البطيخة. فالله يستر المرة الجاي مش نطلع البطيخة بداله. المهم هون بعد 12 ساعة، بتقدر بعد 24 ساعة برضه ما في مشكلة. صار في تخمر بارد، كبرت العجنة. هلا بنمسك هون سيليكون ونحط فيه 4 معالق زيت، تنتين هون بالقالب. هلا ليش استعملنا سيليكون؟ استعملناه مشان نريح راسكم، لأنه مرة استعملنا قالب عادي يعني لزق بكل، شايف كيف بلزق هون؟ راح يلزق بكل اشي، ولا زيت ولا بودرة ولا اشي راح يوقف لك اياه من التلزيق. فيا بتحط لك ورقة زبدة، يا بتستعمل لك سيليكون، لانه هاي الطريقة الوحيدة اللي يعني خلص كبيناها بالاخير الوعاء. طبعا اكيد اشتريت واحد محله، ما فيش مشكلة، عارفين هذا الحكي. بس يعني هذاك الوعاء راح، او القالب. فهلا هون بتفرد فيها العجنة، وبدك تكون تشكل فيها وتخليها تفرد قد ما بتقدر بالقالب. شوف كيف. وبعدين بنغطيها برضو تقريبا 3 ل4 ساعات حسب الوضع اللي عندكم في البيت، شوب، برد، رطوبة، ما في رطوبة، راح تنفخ هي. هلا آخر معلقتين زيت راح نديرها على العجنة، نفردها كلياتها. شوف كيف هاي فردنا أول وحدة. وبعدين بالأصابع تبلش تخزق فيها، تخزق. إذا ما خزقت هيك راح تنفخ بالون، راح تكون بس تخلص. فهلا بأصابعك طبعا تأكد انك قاص اظافرك ومنظف ايديك
يعني مش مضطرين نحكي لكم هذا الحكي اكيد. وهون بتحط لك كم من حبة بندورة مقزمة هاي. بعدين بالفرن 400 درجة فahrenheit او 200 درجة مئوية. بعدين حاطين اكليل الجبل اللي هو روزماري، مشان نطلع بالاخير شكله زي كأنه الكرز، لانه اصلا هي بندورة الكرز هاي تشيري توميتو. واخر اشي الريحان بنحطه زي كأنها جزء من هدول الكرزات، ورقة ورقة من الكرزات. شوف محلاها. هلا بدك تحاول تفتحه ما يوقع ولا اشي. هاي وقعت الريحانة مني، بس شو خبز طلع بجنن. فوكاتشا او فوكاشا حسب من وين انت، من ايطاليا ولا مش من ايطاليا، بتتابع الفريق الايطالي ولا ما بتتابع الفريق الايطالي. بس يعني اشي كثير رائع. فرح ناخذ لنا هلا حبة صغيرة على اليمين هنا، نقسمها لساتها دافية. شوف محلاها، يا سلام. رح نقسمها ونجرب لكم اياها ونعطيكم مشان تحسوا معنا كيف طعمها اذا بتقدروا. حلوة، لساتها رطبة دافية، بس مشان نسويها لسه أزكى وأزكى ناخذ نفس الزيت اللي حطيناه وطازة معاها. إن شاء الله بتتهنوا فيها. طبعا إحنا آخر كم من فيديو عم بيجينا كومنتات من طلاب جامعات، طلاب مدارس عم بيتابعونا بدل ما يدرسوا. يا شباب ادرسوا، حطوا افكاركم بالدراسه، حطوا الطاقه تاعتكم بالدراسه، مش تقعدوا تطلعوا على الفيديوهات تبعونا. بس طبعا اذا بتطلعوا على الفيديوهات تبعونا احنا مشكورين لكم، وان شاء الله تهنوا كثير لما تسووا الطبخه بعد ما تدرسوا وتجيبوا علامه 100% وصحتين يا شباب.